بحبك كتير. وأنا كمان بحبك يا روحي. صباح الخير. صباح الخير. امبارح لما رجعت حطيت الجريفون هون. ايه بعرف، ولما الصبح شفته كتير انبسطت. نفس، يلا شوي وجاية. رجع نام لأنك تعبان، ولما بيجهز الفطور أنا بنادي لك. والله جد؟ ما بقول لا. ألو نعم. أنا ما فيقتك ما هيك؟ مرجاني؟ ولا يهمك كنت فايق. امبارح اتصلت فيني. لا أنا ما اتصلت. شكله هالاتصال بالغلط. هو أنا قلت له كذا مرة بس ما حدا رد، توقعت إنه بالغلط. بتصير أحياناً. بس انشغل بالي عليك، قلت بتطمن. مرجاني أنا ما اتصلت فيكي وما بعرف كيف صار هيك، بس مثل ما قلتي يمكن بالغلط. في شي أخبار عن نظر؟ دائماً بتتصل، هي منيحة، عم تحاول تبلش من جديد، يعني مثلي أنا. ايه فهمت. طاهر مو صاير معك شي مو؟ مرجاني مو فاضي هلأ، ماشي؟ طاهر في مجال تعطيني بس ساعة من وقتك؟ محتاجة كتير أحكي أنا وياك. ممكن الظهر أو العصر أو حتى المغرب، إمتى ما بدك أنا جاهزة. بس ساعة، ويمكن ما نحتاج كل هالوقت. وين ما بدك ممكن. تمام خلص، إذا كنت فاضي الظهر بخبرك. اتفقنا، رح استنى تليفونك. شكرا كتير إلك لأنه وافقت. وهي خلصنا. شو صار معك؟ رح نتقابل. اوه هيك بهالسرعة هي؟ ايه لكن بسبب مهمة امبارح مع اخواتك ما قدرت جاوبها على اخر رسالة، ويمكن هي خافت تخسرني، لهيك قالت لي خلينا نتقابل. طيب هات ورجينا شي صورة إلها. حورجيك اياها هي ورفيقتها، في كم وحدة كمان غيرها متصورتهم مع حشرات وورد ومدري شو. ديك هي اللي واقفة، والصورة شكلها بعيد ميلاد رفيقتها، هاي الدبابة اللي على اليمين يمكن رفيقتها او ما بعرف شو بتقربها. والله يا مراد طلعت واحد مالك قليل ابدا. هالبنت كتير حلوة، من وين لقطتها ولا قلي؟ لك انت ما بتعرف قدرات اخوك لسه. ايه وشو اسمها؟ بينار، وقت تشوفها بدي ناديلها يا قمري. يا ازعر. والله مالك سهل. فاق بطلك ولا لسه؟ ايه هو فاق، بس انا قلت له يرجع ينام شوي لبين ما يجهز الفطور. خطي كانوا عم يحاولوا يسرقوا كل الليل، لهيك تأخروا بالرجعة. ما فهمت عليكي. الجريفون طاهر صار حرامي مشان خاطرك سلفتي، تتهني بهيك رجال. انتي عن جد عم تحكي؟ ايه مصطفى هيك قال لي. يا الله لك شو هالحب هاد، يا سلام، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بالم ييت، يلا تعوا يا أولاد. صباح الخير يا جماعة. شو صباح النور أخي. أهلين. أهلين، صباح النور. صباح النور. عود أخي تفضل. أهلين. المطلوب إنك تموتي. مع السلامة مرجانة، كوني مطمنة، ارتاحي لأنه موتك رح يخدم عشق أكبر من عشقك. شكراً على هالخدمة. حقك علي مرجانة، كله بسببي. بترجاكي سامحيني. نعم ماما. لك بنتي انتي وينك؟ أنا طلعت لشم شوية هوا، ما بتأخر جاي. ايه ماشي، ناطرتك لا تطولي. تمام. أنا ما بجي على الوقت أبداً، يا بتأخر يا أما بجي بكير، ولا مرة اجيت على الوقت. اشتركوا بالقناة لمشاهدة جميع الحلقات، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس.